السلام عليكم يا احلى متابعين، اخباركم ايه؟ النهارده هنتكلم عن مشكله بتواجه الناس كتير جدا واتسالت عليها. غسيلنا بيطلع ريحته مش حلوه رغم اننا بنستخدم نفس المسحوق والمعطر، وبرضه ريحته بتبقى كاننا سايبينه في الغساله فتره طويله جدا. تمام، ده السؤال اللي انا اتسالته وانا هجاوب عليكم بكل صراحه ان شاء الله. ده سؤال من المتابعين. الغسالة بتطلع منها الهدوم ريحتها مش حلوة. هقولك ليه الهدوم بتطلع مش ريحتها حلوة، مع انك ولا غيرت المسحوق ولا غيرتي المعطر بتاعك. الحقيقة ده بيحصل غالبا بسبب تراكم البكتيريا في الغسالة نفسها او بسبب طريقة نشر الغسيل. تمام، حتى لو غسلتيه كويس هتلاقي ريحته مش حلو. اول حاجة هتعمليها انك تعملي الحاجات اللي اقولك عليها دي. هما كذا حاجة هتعمليها، بس اول حاجة هقول لكم موضوع مهم جدا وهتعملوه. هتجيبي كربونات الصوديوم، تمام، من عند اي عطار، وموجودة ومتوفرة ومش غالية خالص، بتخليها عندك تقعد معاكي بالشهور. شوية دول ب10 جنيه بتجيبيهم. بتاخدي منهم معلقة واحدة، يعني لو قررت العملية دي كل شهر هيقعد معاكي سنة بحالها. طبعا الخل الابيض موجود عندنا في المطبخ ما بنستغناش عنه، فهتاخدي منه نص كوباية. هتحطيها كده معلقة من كربونات الصوديوم. بتجيبيها من عند العطار، تمام، او بتجيبيها من مكان سوبر ماركت بيبقى في علب كده، تقعد معاكي فترة كبيرة جدا ومش غالية. طبعا حل بسيط جدا ومش محتاج تكلفة. نحط عليها نص كوباية من الخل ومعلقات كربونات الصوديوم مع بعض، خلاص كده. وتخلي ده بقى، الخل ده بيقتل البكتيريا وبيشيل الترسبات، والكربونات الصوديوم بتمتص اي روايح وتخلي الغسيل ناعم وريحته منعشة بدون اي تكاليف، ولا كمان تجيبي معطرات غالية. هتدوبيهم كويس جدا مع بعض. وممكن كمان بعد ما تحطي شوية في درج الغسالة او في الحلة بتاعة الغسالة نفسها وتشغليها دورة كاملة بدون هدوم او بدون ملابس، يعني تجيبي منديل كده وتحطيه في قلب المكونات اللي احنا عملناها دي، وتمسحي بها الجوان بتاع الغسالة من جوه او من على حرف الباب الغسالة. تنضفيه كويس جدا عشان بيبقى فيه ترسبات وحاجات كده مش نظيفة، غير طبعا الفلتر بتاع الغسالة اللي لازم تشيليه كل فترة وتنضفيه من اي شوائب وحاجات اللي بتبقى فيه. بيلم حاجات كتير جدا الفلتر ده لو ما نضفناهوش هيكمكم الهدوم طبعا. والحاجات دي نحطها في درج التلاجة، درج الغسالة او في الحلة، تغسليها غسلة بدون اي ملابس. بعد كده بتحطي الملابس عادي وتشغليها. بس عندك مشكلة تانية، ان انتي بتغسلي الغسيل وبعد ما يخلص بتسيبي اللبس في قلب الغسالة لما تنشريه، فريحته بتطلع وحشة جدا. حتى لو نشرتيه في الشمس بيطلع ريحته وحشة جدا. لازم اول ما الغسالة تخلص على طول بتروحي فاتحة الغسالة، حتى لو مش هتنشري الغسيل في نفس الوقت لازم تفتحي باب الغسالة على طول. الريحة بتطلع حلوة جدا بعد ما تعملي كل اللي احنا قلناه ده، وبدون كمان ما تشتري منعم أقمشة غالي. يعني حاجات بسيطة جدا. هنسيب الباب الغسالة مفتوح بعد كل دورة عشان ما يكمكمش او ما يتراكمش عليه العفن. وتمسحي الجلد الداخلي بالمنديل اللي قلتلكوا عليه دوت مبلول بالخل والكربوناتو. كل اسبوع ننضفها كده وخلي غسالتنا. اعملي الحاجات اللي انا قلتلك عليها دي، واسبوع هتلاحظي فرق رهيب. ولو غسالتك قديمة ممكن تعملي الدورة دي
كاملة بالخل والكربوناتو من غير هدوم، هتلاقيها رجعت تخلي الهدوم ريحتها جميلة جدا. ولو عجبكم الحاجات اللي احنا عملناها اعملوا لايك واشتركوا في القناة عشان يوصلك كل جديد. وعايزة اعرف منكم ايه اكتر مشكلة بتقابلكم في الغسيل، اكتبولي في التعليقات وانا هجهز لكم فيديو مخصوص بالحلول زي اللي احنا عملناه ده لمتابعينا. واشكركم جدا واستودعكم الله. السلام عليكم.